الحديث الصحيح النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة قاطع، أي قاطع الرحم. إذا هذا وعد من النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكل من يقطع رحمه أنه لن يكون الأول من يدخل الجنة. سيدخل طبعا في نهاية الأمر، لأن كل واحد بالله عز وجل عقيدتنا أنه في النهاية إن شاء الله مآل إلى الجنة. وهنا كلمة إلى كل أمة تمنع أولادها عن أعمامهم وعماتهم، نقول لها إياك أن نسمعك في يوم من الأيام تقول لي أنا أحب أبنائي، نقول لها أنت كاذبة. ما من أم تحب أبنائها تلقيهم في النار، والله أنت كاذبة. حينما تمنعي ابنك أن يذهب إلى ابن عمي أو إلى عمتي أو إلى جدتي أو إلى جدي ثم تقولين أنا أحب أولادي، نقول لك أنت كاذبة. ما إنسان يحب ولده ويرميه في النار، وإلا افعلي ذلك في الدنيا، ائتي بنار واحرقي أبنائك أمامك، هل هتفعلي ذلك؟ لن تفعلي. يبقى إذا كونك تلقي بأبنائك في النار هذا دليل أنك لا تحبهم، فلا تدعي بقى وتزعمي أنني أحبهم وهم فلذات أكبادي وأنني أخاف عليهم، والله أنت كاذبة. وكذلك الأب الذي يمنع أبنائه من زيارة أخوالهم وخالاتهم ثم يقول أنا أحب أبنائي، نقول له أنت أب كاذب، والله أنت كاذب. ما من إنسان يضع أولاده في النار وهو يحبه. فإذا أنت لو تحب أبنائك فعلا على الأقل إن كنت أنت تقطع رحمك لا تجعله مثلك. يعني تقول والله يا ابني أنا بيني وبين عمك مشاكل، بس طلعنا إحنا بره الموضوع، أنت وولاد عمك خليكم كويسين مع بعض، تزوروا، اتفقوا مع بعض، اخرجوا أنتوا خارج هذه الإطار، سيبني أنا مشاكلي أنا وخالك أنا وجدك أنا وعمتك، طلعنا بره القصة دي، وأنتوا ولاد عم مع بعض، ولاد خالة مع بعض، ولاد عم مع بعض. وإلا قلها صريح أنا لو أحب أبنائي أنا بيدي سأضعهم في النار. فهذا وعد من النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة قاطع. الأمر الثاني اعلم أن أبنائك في ميزانك يوم القيامة، فإذا كنت أنت تصل رحمك من باب البر ولا تعلم أبنائك صلة الرحم، فقطيعة الرحم التي سيفعلها أبنائك ستكون في ميزانك. بمعنى أنك إن كنت تصل رحمك يجب أن تأخذ أبنائك معك لتعلمهم، يا ابني هذا عمك، هذا ابن عمك، هذه خالتك، هذا ابن خالتك، يجب أن تزور ويجب أن تحسن إليه القول. حينما تعلم أن المريض تذهب لزيارته، حينما تعلم أنه في طريقة تقف جنبه تعلمه البر، لأنه إن لم يتعلم البر منك لن يتعلمه من أحد، فسيكبر وهو يقطع رحمه، وستكون النتيجة أنك ستأخذ بين يدي الله عز وجل وستسأل عن كل رعيتك، ورعيتك هي زوجتك وأولادك، فستسأل عن كل أولادك الذين يقطعوا رحمك. تقول يا رب أنا ذنبي ماذا؟ يقول الله عز وجل ذنبك أنني أمنتك على هؤلاء الأبناء، هم أمانة في رقبتك ستسأل عنهم. لماذا لم تعلمهم؟ لماذا لم تعلمه أن يزور أهله ويعودهم ويحرص إليهم ويعتني بهم؟ فإذا ستسأل عن ذلك.